بحب افسر لهم ليه نحن اللبنانية عندنا عقد، لانه نحن لانه اسامينا بحطوا كثير ضغط علينا من نحن وصغار. Okay. So دائما بقول لهم مثلا انت شو اسمك للامريكاني، بيقول لي بوب، او انت شو اسمك؟ انه مارك، means nothing، ما في. بقول له okay، بسال حيلا حدا لبناني، ولا مرة ما بتزبط. يعني بسال حيلا حدا لبناني شو اسمك؟ جميله. صار بدك تكوني حلو، يعني في pressure دائما وصغير. Okay. So دائما بيطلع معنا شيء اشياء بتضحك. مرة سالت واحد قلت له شو اسمك؟ قال لي نسيم. قلت له نسيم means breeze, gentle breeze. They were like, wow, that's beautiful، كذا. قلت له what's your last name؟ قال لي حلبي. I was like, gentle breeze of masturbation. And it was, why, it was just بقى اسامينا very poetic. خيي، انت اسمك عادل. إيه. Means justice. وكرم means generosity. You are a generous justice. So you have to be fair and توزع مصاري، which is يعني حطوا pressure اهلك عليك. لا، I can be fair، خليني على ال fair. طب هلا اذا نبيلة عواد بين الجمهور. ايه. نبيلة عواد. نبيلة عواد. نبيلة means noble. And عواد, I would say, would mean somebody who returns the favor. بعود. او musician مثلا. عواد بالدال. ايه بس لا لا لا، بدي. So you're a noble musician. Oh. So he should be fired, Shadi. إيه. And then And I should take his place. نبيلة. شادي الناشف. So the pressure على نبيلة، ضغط شيء، يعني ما فيها تعزف موسيقى بدون ما تكون noble هي وعم بتدق موسيقى، whereas بوب بيقدر يدق جيتار مثل ما بده، بس نبيلة ما بتقدر. That's the point. شادي بيرتبط الناشف. الموسيقى بالأخلاق. شادي الناشف، I mean, it's pretty, I mean شو؟ انه شو؟ على الناشف. على الناشف. على الناشف. حيلا حدا سؤال حدا، حيلا حدا من الجمهور شو اسمه بيطلع غريب، يعني اسامينا اهلنا بحطوا. بتذكر تعرفت على بنت اسمها اسعاف. مين انه you called your daughter ambulance services اسعاف. And then I had a joke كنت اقولها انه شو بتغنجوها، انه مثلا اسمها اسعاف بس بنغنجها.